مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج بي بي سي إكسترا. أنا الآن في مدينة أنطاكيا في محافظة هاتاي، أحد أكثر المدن تضرراً بزلزال ضرب المنطقة يوم 6 فبراير وكان بقوة 7.8 درجات. أنا بصراحة عملت جولة في المنطقة وهي مثل ما أنتم شايفين، يعني أصبحت المدينة كاملة كأنها مدينة مهجورة. ولذا اليوم قلنا نخصص حلقتنا في بي بي سي إكسترا للأشخاص اللي حياتهم كلها تبدلت في 40 ثانية. صدمتنا النفسية عادة تصاحب هذه الأزمات، ولذلك نعرفكم على فريق شبابي سوري يحاول أنه يخرج الأطفال من الأزمات النفسية. لازم تكون بطاقة إيجابية مشان هذا الطفل، هيك يعني تكون البسمة هيك. ومع الأزمات تأتي المبادرات والمساعدة الفردية، ونعرفكم على شباب من مصر ولبنان وسوريا حاولوا على قدر المستطاع أنهم يساعدوا الأشخاص والمتضررين في المنطقة. هيدي خامس شاحنة مثل ما شايفين بقلبها مي، بقلبها غراض. في حلقتنا أيضا تعرفوا كيف يمر شهر رمضان على المتضررين من الزلزال. وقبل ما نبدأ حلقتنا ونعرفكم على ضيوفنا، خلينا نرجع نتذكروا شو اللي صار يوم 6 فبراير. بلغ عدد القتلى حوالي 50,000 قتيل في تركيا، منهم 6600 أجنبي وأغلبهم اللاجئين السوريين بحسب وزارة الداخلية التركية. أما في سوريا بلغ عدد القتلى 6000. يمكن على يمين الشاشة تشوفوا كيف كان الشارع هذا، كيف كانت المحلات التجارية كلها فاتحة، لكن الآن شوفوا حجم الدمار. في الشارع هذا فقط ماتوا حوالي 100 شخص. مساحة الدمار كاملة في المنطقة هذه بلغت 110,000 كيلومتر مربع، 160,000 بناية هدمت، وحوالي 100 مليار دولار هي الخسائر المادية بحسب الأمم المتحدة، مع غياب تام للأرقام الرسمية من سوريا. السلطات التركية حطت خطة لإعادة إعمار كل البنايات المتضررة من الزلزال، لكن لغاية ما تطبق هذه الخطة يبقى هناك مليوني شخص في مخيمات الإيواء، بالإضافة إلى مليون شخص اضطر أنه يترك المنزل اللي كان عايش فيه. ويبقى السؤال اللي يطرح نفسه هو لماذا حصلت هذا الزلزال بهذه الشدة في المنطقة هذه، وهل بقية المنطقة والمناطق في مأمن؟ هذه الأسئلة طرحتها على الدكتور أولفي جان رئيس قسم الجيولوجيا في جامعة تشوكروفا في أدانا، وهذه كانت أجوبته. Turkey totally surrounded by a very active fault zones, Anatolian platelet or Turkish platelet forced by the Arabian and African plates in the south. Due to this compression for many years, so the potential energies just increased in between the Turkish platelet or Anatolian platelet and Arabian platelet. Just in between these two, so suddenly this earthquake occurred. أنا حابب نكمل الحوار مع الدكتور أمام المشهد الجميل هذا، لكن صراحة برد شوية، ولذا خلينا نتوجه للمكتب اللي عنده ونكملوا فيه الحوار. دكتور أولفي، احنا في مكتبك الآن، واحنا إلى حد اليوم بعد 3 أشهر ما زال هناك هزات ارتدادية يشعر بها البعض في بعض الأحيان. إلى متى ممكن تستمر هذه الهزات الارتدادية؟ Aftershocks, occur for a long time after the earthquakes. Aftershocks continue for some times due to the process by which broken planes in the Earth's crust finally terminate their position and movement. After such large earthquakes, aftershocks can last for a year or more. طيب، شكرا لك دكتور أولفي على المعلومات اللي قدمتها لنا وعلى حضوركم معنا، يعطيك الصحة. شكرا. You're welcome. You're welcome. مثل ما شفنا مع الدكتور، صعب أن نتوقع موعد حدوث الزلازل، والمنطقة هذه معرضة دائما للخطر مثل ما حكينا، ولذا كل مرة ممكن يصير زلازل بهذا الحجم نلقاو آلاف الأشخاص يفقدوا منازلهم ويصيروا في حاجة إلى مأوى. اليوم نحب نعرفكم على مخيم للأشخاص اللي تضرروا من الزلزال وعلى الوضع اللي عايشين فيه بشكل يومي. خلينا نشوف. أنا
صراحة عملت جولة في المخيم، شفت وضع الناس كيف عايشين بصورة يومية، وحبيت نسمع أكثر من الشباب، ولذا معي أمجد عبود الآن. مرحبا بك أمجد. اهلا كيف بك. الحال؟ الله يسعدك. الحمد لله. أمجد، لو نرجع بيك إلى يوم 6 فبراير، يوم صار الزلزال، ممكن تحكي لي شو صار بالضبط معك؟ والله الزلزال صار يعني تقريبا الساعة 4:15 بالليل. فنايمين احنا ما حسينا والله. حسيت على امي عم تفيقنا وتفيق اخوتي بتقول قوموا تفضل، يعني صار هزة. سبحان الله ما لحقنا يعني، فوقعت البناء فينا والله. يعني أنت قعدت 4 أيام تحت الأنقاض؟ ظليت يعني 4 أيام تحت الأنقاض. أنت وفي البيت اللي كنت فيه أنت وأمك وأبوك؟ أنا وأمي وأبوي وثلاثة أخواتك؟ 3 أخوة شباب وأخت بنت. وأخت بنت. وأنت الوحيد اللي طلعت من العائلة؟ أنا الوحيد اللي طلعت من العيلة بعد 4 أيام. لما قعدت 4 أيام تحت الأنقاض كان معك أخوك؟ أخوي كان بحضني متوفي والله. فأدعي رب العالمين أنه يكون حدا من أهلي بعد ناجي. سبحان الله طلعوا كلهم متوفين. وكلت أمري لله، يعني هذا أمر الله. ما طيب يعني جيت للمخيم هذا من شهر ونص تقريبا؟ تقريبا اللي شهر ونص. طيب ممكن نشوف الخيمة تفضل. اللي أنت عايش فيها؟ أمجد، ممكن تحكي لي كيف تعدي يومك هون؟ والله عادي يعني، فيق من الصبح يعني شايف الوضع شادر خيمة، شوب حرارة تصير. وهلا رمضان يعني، برمضان سبحان الله هو الشهر الإسلامي، من قراية القرآن للصلاة، قراية القرآن للصلاة لحتى يأذن المغرب يعني. وكيف يعني لما تقعد في الخيمة وتفكر في حياتك في المستقبل، شو الأفكار اللي تجي في بالك؟ والله ما بعرف، لأنه ما حدا بيعرف شو يعني اللي صار. هو صار بلمحة بحلم يعني، لحد الآن بنفكر بنقول حلم. أي شو بدي أسوي لقدام، وين بدي أروح هنداجي والله لا أعلم. بس أنا في لي يعني إخوتني أنا صغار بهولندا. عم بحاول إن شاء الله أطلع عندهم، لأنه ما ضل لي غيرهم. أي والله روح عندهم. ذكرت إنه عندك أخوين في هولندا، كيف لما عرفوا الأخبار هذه كيف تقبلوها؟ والله الله صبرهم يعني أنا 4 أيام تحت لبين ما طلعت وعرفوا إنه أنا عايش وكذا يعني. شو صار فيهم الله أعلم. هلا تتواصل معهم هلا؟ بتواصل معهم يعني. في لي أخ يقول إن شاء الله يا رب يعني، لأنه خلاص يعني فقد الأمل إنه في حدا مننا عايش. يقول إن شاء الله يا رب يضل أمجد بس عايش عني أنا. كيف لما عرفوا إنك عايش وتواصلت معهم أول مرة كيف كانت؟ كثير انبسطوا يعني راحوا أهل البقية، بس اللي صبرهم شوية إنه طلع واحد عايش، إنه طلعت أنا عايش وأنا الكبير يعني فيهم، أنا الكبير بإخوتي. فالحمد لله رب العالمين، الصبر من الله يعني. طيب شكرا لك أمجد عبود على قصتك اللي حكيتها لنا، ونتمنى لك التوفيق في المستقبل إن شاء الله. يعطيك الصحة. شكرا لك. بارك الله فيك. مثل ما شفنا مجموعة كبيرة من الشباب خسروا عائلاتهم وخسروا المنازل اللي كانوا عايشين فيها. نحب نعرفكم على واحد من الشباب هذا اللي خسر بيته، ولكن الآن يحاول أنه يساعد المتضررين من الزلزال. مسؤول التواصل في منظمة بنفسج، يمن سيد عيسى. مرحبا بك. اهلا وسهلا. كيف الحال؟ الحمد لله. اليوم رجعنا معك إلى الحي اللي كنت عايش فيه، إلى الشارع اللي كنت تمشي فيه يوميا. صحيح. وإلى أمام المنزل اللي كنت عايش فيه في الطابق الأخير. ممكن تذكرني شو صار يوم الزلزال؟ شو تتذكر؟ يا رب دخيلك، يا رب دخيلك، يا رب دخيلك. أنا بتذكر تماماً لحظات الزلزال اللي عشناها. أنا بتذكر كيف كنت قمت مرعوب مباشرة، كنت نايم بوقتها وكنت مرعوب. بنتجمع أنا وأهلي بالكوريدور. بتذكر تماماً البناء كيف عم يروح ويجي. بتذكر تماماً شلون صاروا أهلي يطيروا قدامي من قوة الزلزال. كيف نزلتوا من الطابق الأخير لخرجتوا للأمان؟ والحمد لله نقدر نقول إنه عائلتك كلها خرجت سلامات. الحمد لله كلياتهم سالمين. أول ما فتحت باب البيت بتذكر إنه كان في خط الغاز مكسور. بتذكر كان كيف مكسور تماماً الحيط ونزل على الدرج. نزلنا زحلطة فوق هذا القطعة. يمن، أنت طلعت من البيت هون وحكيت لي إنه ساعدت إنك تنقذ جيرانك اللي هون. ممكن تحكي لنا شو صار؟ هذا الجار بالطابق الأول بشكل مباشر نحن وقتها بتذكر طلع لعنا مرعوب. صح لنا لندخل عنده. هاي الدقائق الأولى بعد الزلزال مباشرة. وقت دخلنا شفنا ابنه بالفرشة. ابنه صغير عمره 8 سنين تقريبا. شلناه وما كنا منتبهين ايش فيه او ايش كان صار له، بس شفناه ما عم يتجاوب معنا. تذكر شلته وجبناه لهون محل ما واقفين تماما. بعدها بيكتشف انه هو ميت. نحن شلناه جثه من الاساس. وكان تحكي عن جارتك مريضة السرطان اللي طلعتوها من هنا. كان هذا طبعا طابق ثاني. جارتنا طلعت عايشه، قدرنا نسحبها من تحت من الطابق الاول من الارض على مستوى الارض تماما، قدرنا نسحبها عايشه. كنا 4 شباب بتذكر.
طلعت عايشه، طلعت ما فيها شيء. بعد ساعتين توفت من الصدمه. بتذكر والده هو عم يحاول ينعشها، خلص توفت. الله يرحمه. اضطرينا ندفنها هون محل ما لنا واقفين بهالبقعه هون. ما ممكن الواحد يتخيل شلون عم يدفن جيران. يعني بالضبط انت تحكي في شيء والواحد مش ممكن يتخيله لما تعيش فيه. يمن اليوم بعد شهرين او 3 اشهر تقريبا من الزلزال، كيف تحس نفسيتك ونفسيه عائلتك؟ هل تحس اللي شيئا فشيئا قادر انك تتخطى؟ للاسف يعني كلمه التخطي هي كلمه ما بنعرف اذا نحن قادرين عليها، او نحن هل بدنا نطوي هي الصفحه. يعني فعليا اذا بدنا نقول ما لنا قادرين ناخذ هيك قرار. للامانه هو قرار يعني خلينا نقول غير مجرى حياتنا بالكامل. انا مقضي هون سنوات بانطاكيا يعني، وكلياتها رفقاتي هون. خسرت رفقاتي يعني قسم كبير من رفقاتي. لما بس جيت ماني قادر اتخطى. لما جيت بعد فتره طويله امام منزلكم، شو شعورك؟ شو احساسك؟ اليوم هو اليوم يعني اللي قررت اودع فيه البيت، لاني بعرف حالي انه ما راح ارجع يعني، وما ضل شيء لي هون. هل ترجع يمكن تاخذ الاغراض اللي كانوا عندك في البيت ولا؟ بكل اسف انا اللي قدرت طالعه من البيت بسبب وضعه، قدرت طالع فقط شنطاي صغيره يعني فيها قطع لباس او اكثر من هيك. هلا بدي ارجع اخذ كل شيء لنا، اذا قدرت تطالعه رح طالعه. رح انقله على مكان ثاني وما بعرف يعني شو المستقبل اللي بيخبئ لنا. ممكن انك ترجع وتنقل حياتك لمكان ثاني، لكن الصدمه النفسيه اللي عشتها هناك كيف ممكن تفكر انك تتخطاها؟ كيف ممكن الواحد يتخطاها؟ ما نعرف اذا قادرين نتخطاها، تركينا للزمن. نحن الزمن هو رح يخبرنا اذا رح نتخطاها او لا. نحب نشارك معك فيلم يمن على مجموعه من المتطوعين اللي حاولوا انهم يقدموا دعم نفسي للاطفال اللي مضري الزلزال. خليك تتابع معي. مرحبا، اسمي آية إبراهيم، متطوعة مشرفة بالجنشليك مركزي وزارة الشباب والرياضة. في عندنا اليوم فعالية لأطفال أمراض السرطان وبنفس الوقت متضررين من الزلزال. أشياء كتير يمكن مادياً لا تعتبر ذو قيمة، ولكن معنوياً إن شاء الله نقدر نوصل فكرتنا. يعني هي عبارة عن أكياس فيها بعض الأشياء يعني بتفرح الأطفال بشكل عام. فعالية اليوم رح تكون لأطفال أغلبهم جايين من أنطاكيا ومن مرعش، طبعاً في منهم فقدوا أهاليهم وفقدوا بيوتهم يعني. فحبينا اليوم بأي شيء بسيط نقدر ندخل لهم الفرحة لقلوبهم. أنا رغد عمري 19، بشتغل وبدرس حر. بوقتي الفاضي بحب أعمل نشاطات للأطفال. صح الزلزال صعب وصح الصدمة كتير كبيرة وأثرت فينا كلياتنا، بس هذا الشيء ما بيعني إنه نحن رح نوقف عن الحياة وما رح نستمر وما رح نرجع نتحكم عنها. لازم يكون بطاقة إيجابية مشان هذا الطفل، هيك يعني تكون البسمة هيك. كل ما شفتها مبتسمة بكون أنا مبتسمة أكثر. يمكن هي نشاط نوعاً ما كتير بسيط بس فيه حركة، لأن هدول النوع من الأطفال فعلياً يعني بيحتاجوا هذا النوع من الدعم، فعلاً بيحتاجوا. اليوم انت عم تلعب هيك حلو مبسوط؟ بس هذا بيحكي لك على الزلزال. لا بيحكي لك على الزلزال لانه صار عنده عقده من هذا الامر، يعني كل شوي يعني وصل لمرحله ابني صار يقلد الزومبي، يقلد الجثث كيف ما كانت متسطحه، كيف كانوا الاموات. يعني عم شاف التراكس من يومين عندي هون كانوا عم يشيلوا الزفت الساعه شيء 4 بالليل، فحط ورقد هرب من البيت كله، يعني ما في. يعني اليوم ابني بحاله كثير كثير يرثى لها، مو بس ابني انا كمان، وكل انسان عاش هذاك اليوم الاسود.
اللي حل السواد عليه على الأخوة الأتراك وعلى السوريين كمان. يمن شفنا المبادرة هذه للشباب اللي يحاولوا أنه يدعموا بها نفسياً الأطفال المتضررين من الزلزال. أنتم في منظمة بنفسج تقوموا بنفس الشيء تقريباً وتحاولوا أنه تدعموا متضرري الزلزال الآن، وأنتم لفترة طويلة من 2011 وأنتم تدعموا السوريين اللي في سوريا واللي في تركيا. ممكن تحكي لي على أهمية الدعم النفسي الآن لمتضرري الزلزال ونوع الدعم النفسي اللي تقدموه؟ بنفسج تشتغل على عدة مستويات، على المستوى المدى القصير والمدى البعيد، منها انه التركيز على انشاء مساحات امنه في المخيمات والمناطق اللي انشئت بعد الزلزال لهدول العوائل والافراد وين كانوا. اثنين انه نحن بنتابعهم يوميا في حال كان في حالات سيئه، بنوجههم وبنتابع معهم تحسنهم مع العيادات النفسيه ومع الاخصائيين النفسيين ومع غيرهم. طيب بخلاف الدعم النفسي شو نوع الدعم اللي تقدموه للاشخاص المتضررين، وهم من هم الاشخاص اللي تتوجهوا لهم والمستفيدين من هذا الدعم؟ بشكل اساسي بنفسج هي منظمه رائده بالاستجابات الطارئه. خلال الساعات الاولى نحن بشكل مباشر بيستجيب فرق الانقاذ والطوارئ والاسعاف اللي هي مجهزه مسبقا لهذا الامر في مختلف مراكز الشمال السوري. بعدها بيتم انشاء مخيمات، مناطق امنه، مساحات لهدول الافراد واستيعابهم ببيوت. ثلاثه نحن بنشتغل على مدى ما بعد 3 اشهر مرحله التعافي المبكر، واللي هي انه خلق فرص عمل لهدول العوائل، مساعدتهم على التعافي. شفنا في الايام الاولى للزلزال والاسابيع الاولى مبادرات كثيره فرديه من دول لاشخاص تحاول انها تساعد. الان هل ما زالت المبادرات هذه تحسوا بها على ارض الواقع بنفس الكميه وبنفس الفاعليه ولا قلت؟ المبادرات الفرديه خلال الساعات الاولى وخلال الايام الاولى هي اللي ساهمت خلينا نقول احتواء جزء من كارثه الزلزال. الاهالي بشكل مباشر صارت تامن الافراد المتضررين من الزلزال، اهالي الحاره نفسهم يحاولوا يامنوهم. الاكل، تامين المأوى، تامين الخيام، هالمبادرات الفرديه هي ساهمت بجزء كثير كبير باستيعاب جزء من الكارثه. طيب شكرا لك يا من سيد عيسى على حضورك معنا وعلى مشاركتك لنا قصتك، يعطيك الصحه ونتمنى لك التوفيق. مثل ما سمعنا من عند يمن اهميه المبادرات، اهميه المساعده اللي ينتظروها الناس المتضررين من الزلزال، ولذا نحب نعرفكم على شباب من مصر، من لبنان ومن سوريا حاولوا بقدر استطاعتهم انهم يساعدوا الاشخاص المتضررين في الايام الاولى من الزلزال. خلونا نتابع ونرجع نكملوا حلقتنا. هاي كيفكم؟ معكم سارة ياسين فواز. ومش بس هيك، نحن عايزين كمان غير الحليب الأطفال وكل قصص الشاي والتمر وانرجي بارز. هلا قربوا لعندي تفرجيكم شو عم بيصير هون. الصبايا من هيدي الميله جايبين كثير تياب ولاده، عم بيقسمون حسب مش بس العمر، يعني حسب الشوز لواحد، الشابويات، واكيد طلبنا المي والجالونات المي. بصراحه نحن كالسبع شحنات يلي بعتناها فينا نغطي تقريبا ال1000 عائله. عليا حاوي معكم. هيدول صبابيط شتوية عم توصلنا، ما نحن ساعدنا بعض بانفجار 4 آب، لأنه بعتقد الهزة اللي صارت ذكرتنا كلنا ورجعتنا لهيدي اللحظة. هيدا هو الدافع الأساسي، إنه نكون كلياتنا نقدر نساعد بأي طريقة ممكنة. هيدي 5 شاحنة مثل ما شايفين بقلبها مي، بقلبها أغراض، كلها لنطلع فيها على سوريا. أنا زينة قصاص، 35 سنة، بقالي عايشة في مصر 11 سنة. بشتغل كفتنس كوتش، ماليش أي دعوة بالعمل الميداني والمساعدات الإنسانية، بس ما حبيتش إن أنا أفضل بتفرج على الفيديوز والصور وكل الحاجات اللي بتحصل هناك، وأنا يعني يبقى دوري كمتفرج بس. بحاول على قد ما أقدر أبقى حد برودكتيف وأساعد الناس هناك على قد ما أقدر. الفكرة جت وأنا بكلم واحدة صاحبتي، قلت لها أنا عندي شوية حاجات هلمهم وأجمعهم، هل تعرفي حد مسافر تراستد نقدر نوصل حاجة، نطمن ان الحاجه توصل للناس. ومن هنا بدات اصحابي يتبرعوا بحاجات، اصحابهم يتبرعوا بحاجات، الشعب المصري كله تجاوب معايا. جبت من البيت اللي اقدر عليه، وقررت ان يعني طالما في فولنتيرنج اساعد يعني عشان ننجز بسرعه، عشان حاجه توصل، لان الجو برد جدا واللي هناك دول اهلنا، فلازم نساعدهم على قد ما نقدر. فبنعتمد اكتر على الناس اللي شغاله معانا هناك على الارض. مرحبا اخبار، وصلت الاغراض؟ الحمد لله.
إذا المساعدات تبقى شيء محوري وهام حتى بعد 3 أشهر من الزلزال. أنا الآن في مدينة الريحانية، المدينة على الحدود التركية السورية اللي صارت نقطة هامة لعبور المساعدات إلى الشمال الغربي السوري. الشاحنات اللي تشوفوها خلفي هي تحت إشراف مكتب الأمم المتحدة لتنسيق الشؤون الإنسانية، والمساعدات اللي فيها هي من برنامج الغذاء العالمي، بالإضافة إلى المفوضية السامية لشؤون اللاجئين والمنظمة الدولية للمهاجرين. خلينا نشوف شنو فيها الشاحنات هذه. للحديث أكثر عن موضوع المساعدات معنا مسؤولة التواصل من مكتب الأمم المتحدة لتنسيق الشؤون الإنسانية. مرحبا بك أناستاسيا أتاسي كحال. مرحبا بك. أهلا وسهلا فيك. أناستاسيا، أنا عملت جولة لهنا وشفت المساعدات هذه في الشاحنات، ممكن تعطينا معلومات أكثر على نوع المساعدات هذه اللي داخلة إلى الشمال الغربي السوري؟ على سبيل المثال نحن عندنا هون فرشات رايحة على إدلب اليوم عبر معبر باب الهوى، بالإضافة إلى العديد من المساعدات الأخرى، طحين القمح، مواد غير غذائية، معدات صحية، معدات للأمومة، صابون وغيرها من المساعدات. طيب، المساعدات من فترة طويلة تمر إلى سوريا بسبب الوضع اللي في البلاد، لكن بعد الزلزال كيف تغير نوع المساعدات وكيف تغيرت حاجة الناس للمساعدات؟ مثل ما بتعرف الأزمة في سوريا هي أزمة طويلة الأمد، وعملية الأمم المتحدة عبر الحدود تعتبر شريان حياة لملايين من الأشخاص في شمال غرب سوريا. وقعت كارثة الزلزال وأصبحت لدينا أزمة فوق رأس أزمة، وخلال الأسبوع الأول رأينا هناك احتياجات طارئة للمأوى، المستلزمات الشتوية، العديد من الأشخاص فقدوا منازلهم، لذلك فكانت الاحتياجات طارئة بهذا الخصوص. شفت أنا اليوم الشاحنات والعدد الكبير للشاحنات اللي داخلة إلى الشمال الغربي السوري، لكن يتساءل الشخص على الصعوبات اللي تواجهكم في إيصال هذه الشاحنات للأشخاص اللي محتاجينها، شنو هي؟ الحقيقة قبل كارثة الزلزال كان في كتير صعوبات، يعني 4.1 مليون شخص ذو احتياج موجودين بشمال غرب سوريا، والأمم المتحدة منذ عام 2014 عم تستجيب لهي الاحتياجات. كارثة الزلزال زادت هاي الاحتياجات، وهي مش فقط احتياجات طارئة، في احتياجات على المدى المتوسط وعلى المدى الطويل. أكثر من 10,000 مبنى تهدموا كليا أو جزئيا في شمال غرب سوريا، يعني الناس في خطر عدم، يعني ما بيقدروا يرجعوا على بيوتهم، زاد عدد النازحين، وبالتالي المزيد من التمويل أو المزيد من الدعم نحن بحاجته مشان نقدر نلبي هاي الاحتياجات. ومثل ما قلت لك قبل الزلزال كان في أيضا نقص في التمويل لتلبية الاحتياجات الأشخاص المحتاجين في شمال غرب سوريا. شكرا أناستاسيا على حضوركم معنا، ويعطيك الصحة المعلومات اللي قدمتها لنا. شكرا. شكرا كثير لك سيف. مثل ما شفنا مع أناستاسيا أهمية الدعم اللي يحتاجوه الأشخاص المتضررين، والدعم هذا يحتاجوه بشكل أكبر في المناسبات الخاصة مثل رمضان، ولذا اليوم نعرفكم على أكبر مائدة إفطار في مدينة أنطاكيا، نشوفوا تحضيرات الأكل ومن بعد نتلاقاو مع واحد من الشباب. سيد مولود، نحب نبدا. انا عملت جوله اليوم في مدينه انطاكيا، شفت الدمار، شفت حجم الدمار. المكان هذا شو كان قبل ما تعملوا فيه الافطار هذا؟ Burası daha önce eski Antakya bölgesi. Burada tabii cıvıl cıvıl bir hayat vardı. Yeşiliyle, evleriyle, spor alanlarıyla. Tabii depremin yıkıcı afetinden sonra burada gördüğünüz gibi çadır kentler, konteyner kentler oluşmaya başladı. طيب احنا في اخر ايام رمضان ومقبل علينا العيد، بعد العيد هل سيستمر هذا الشيء؟ Gerek camilerimizi tamir edip ayağa kaldırmak, Kur'an kurslarımızı ayağa kaldırmak, insanların her konuda din eğitimini en güzel şekilde alabilmeleri noktasında da onlara rehberlik faaliyetlerimiz devam edecek. طيب تشكر سيد مولود. مثل ما شفتوا المساعدات ما زالت مستمرة، وهنا يوميا يجي حوالي 1700 شخص للإفطار وللسحور. وأنا حبيت نتعرف على واحد من الشباب اللي تغيرت حياته بسبب الزلزال وصار مضطر إنه يجي لهنا. من الشباب هذا هو هاكان ياوس. مرحبا هاكان. مرحبا مرحبا. هاكان، ممكن تحكي لي تجربة الزلزال شو صار معك، شو تتذكر أنت وعائلتك؟ Ya ben yatıyordum. Yatağımdan kalktığımda baktım yer aşağı yukarı sağa sola vurmaya başladı. Kardeşlerim de beni uyandırmaya çalışıyor, kaçmaya çalışıyorlar. Etrafıma baktığım zaman pencereden filan binalar yıkılıyor, depolar düşüyor, su depoları. Ondan sonra biz inmeye çalıştık, inemedik çünkü deprem çok şiddetliydi. Aşağı yukarı sağa sola vuruyordu.
Ondan sonra dışarı çıktığımızda herkes bağırışıyordu yani. Şiddetli bağırıyorlardı. O şekilde de. قبل لما افطار رمضان من سنوات قبل مع عائلتك السنه هذه اختلف تماما يعني انت هنا في الافطار الجماعي مع الاشخاص كيف حسيت الفرق؟ Vallahi çok farklı. O zamanlarda kalabalıktık. Kendimiz yapıyorduk yemeğimizi. Sofralarımız çok büyük oluyordu. Ailelerimiz hep birlikte oluyordu. Bu zamanda ailelerimizi göremiyoruz. Dayılarım zaten onları da kaybettik. Beraber yaşıyorduk hep. Ramazan'da da hep beraberdik. Ama deprem olduktan sonra 8'ini de kaybettik. 8 kişilik aileydiler. Bir haftalık bebek de vardı aralarında. Hepsini kaybettik. شكرا هكا على تجربتك اللي شاركتها معنا يعطيك الصحة. مشاهدينا احنا وصلنا لنهاية الحلقة، أكيد فهمنا من التجارب اللي سمعناها اليوم أهمية الدعم اللي يحتاجوه الناس اللي في الكوارث واللي تعدوا بتجارب قاسية مثل هذه. لو قادرين تساعدوا ساعدوا. أنا أقول لكم كل عام وأنتم بخير. وقبل ما نختموا هاكان يحب يصير صحفي يشتغل في الميديا ولذا يخليه هو يختم الحلقة. Bizimle beraber olan, bize yardım eden herkese teşekkür ederiz. Bayramınızı kutluyorum. Bütün Müslüman aleminin bayramı kutlu olsun. Ramazan mübarek.